بيه جروح اذا تحسبهن تعاني. كتب مرجع صفن واحد على الثاني. الله. وضعت صوت بحرب خايب تدور وين، بحيث انا من ادور ما لقيت اني. وخذتها بحسن نية سوالفك وياي، وسلمت القفل بيدين سجاني. الله. وجيتك بالشتا وكان الصواب صواب. إيه. شفك عود دفاني. شفك صار دفاني. الله الله الله. وصلوا لهذا الحكي. إيه. وحصر الخبر عاجل، كاتب رسالة عتب ما شالها الزاجل. الله. تانيت ما قصرت ومنين اريد ابدي، من قلت لجيك بحلم غمضت واهل الكهف ما ناموا بقدي. الله. ومن قلت لباكر اجي ظليت اعد بالوقت باكر بعد باكر، مرة سنة وست اشهر كان ما خلص باكر. الله. من هاي ايدك كنت طايح لهاي ايدك. من هاي ايدك كنت طايح لهاي ايدك. بس بعد ما اريدك، شتريد اعيد المضى لو صرت بيت الشعر صدقني ما اعيدك. الله. حبك بعين انتهى والبين نسده، وشيلة الكاتل كتل مالك بعد رده. الله الله. وتهديدي تهديد مثل الطفل كذاب تهديدي. قلت لك اقص الصور وبشف جبت المقص، وصلت وصار الصدق قصيت شفيدي. الله. ترى الوادم بشفه، ترى الوادم بشفه وضيمك بشفه، يا تابوت.